السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كيف العاده تنقول لكم دائما مرحبا بكم المتتبعين ديالي والناس اللي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يدخلوا جداد بالفضل ديالكم باش غادي نوصلوا ان شاء الله القناه وحنا غادي تنوصلوا فيها شوي بشوي. قربنا ان شاء الله الرحمن الرحيم ل 3000 ابوني وغاديين معكم شويه بشويه تنوصلوا. كيف وعدتكم دائما كنجيب الجديد في الجديد، ونتمنى يكونوا عجبوكم الفيديوهات اللي قبل والفيديوهات اللي جايين، واللي بغى شي حاجه يسولني يحط لي في كومونتير غادي نجاوبو ان شاء الله الرحمن الرحيم بالقدر المستطاع اللي حتى انا عندي من المعلومات واللي عارفه، واللي محتاج لشي حاجه في الفيديوهات القدام نشرحها ليه ماشي مشكل. المهم كيف وعدتكم دائما بالجديد، اليوم غادي نديرو فيديو جديد. بزاف البنات سولوني وسميتو كومونطا بغاو شي حاجه تكون طبيعيه وفي نفس الوقت تكون زدتو في زياده الوزن، وكي قلت لكم تكون طبيعيه. اكثريه المواد ديالها في الفارماسي ما كيبغيوش، كيكونوا فيهم النعاس، كيكونوا اختي تيكون بزاف ديال سميتو لي برودوي تيكونوا فيهم بحال ديال الالرجي وديال كينقولوا بالعربيه بالحساسيه ما تيبغيوهمش. المهم جيتكم بواحد الوصفه طبيعيه فيها واحد البرودوي ديال البارافارماسي، ولكن حتى هو طبيعي، سميتو طبيعي 100% بيو هكا بهاد الهضره كي تنقولوا. اذا ما تخافوش من حتى شي حاجه. غنبدا معكم ان شاء الله بالمكونات، ما كثارينش وما واعرينش وموجودين. ممكن تاخذوا 2 غرام من الحاجه كافيكم مده على الاقل مده 20 حتى شهر تجي لكم. المهم غنبداو ان شاء الله الرحمن الرحيم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش بلايك، واللي دخل يدير ابوني والجرس ما تنساوش. عند بزاف ناس يقولوا لي راه سميتو كتضر لنا الفيديوهات ولا ما كيطلعوش لينا حيت الجرس ما كيكونش. المهم نبداو على بركه الله. كاين سميتو سمحوا لي، راه دائما انا كنكون تنصور في البارا كنقطع عند تيكون شي حد ولا كيكونوا محتاجين لشي حاجه. المهم غنبداو المكون الاولاني هو حب الرشاد، والمكون الثاني هو الجنجلان، والمكون الثالث هو الصوجا، حبات ديال الصوجا. كما قلت لكم الحبات ديال الصوجا والجنجلان البلدي وسميتو حب الرشاد. وعندنا اكسترا ليفي غادي سميتو حبوب ديال خميره الشعير. شحال ما تيقول لي لا راه كدير ما تخافوا منها حتى شي حاجه، غير الاكثريه اللي بغا زياده في الوزن ياكلها مورا الماكله. المهم انا غنعطيها لكم اليوم مع الوصفه. اما ياخذ هذه ها هي خميره الشعير، ولا ياخذها بالسيلينيوم، هذا كيكون مزيد فيها السيلينيوم. هذا السيلينيوم غادي نهضر لكم عليه في سميتو في شي فيديو باش تعرفوا المنافع ديالو بزاف. سمحوا لي دائما تيقطعوني والله الا. المهم ها نتوما ها هي سميتو المكون اللي قلت لكم ديال اللي فيه السيلينيوم ديال المهم سميتو غايلور. انا كنفضل هاد لا مارك غايلور، وسميتو خميره ديال الحبوب ديال خميره الشعير، وهذا بالسيلينيوم. هذا فيه ليفر سميتو ليفر دو بير وبالسيلينيوم. السيلينيوم غير كي قلت لكم راه غادي ندير لكم عليه فيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي نذكر لكم كاع المنافع ديالو. والمهم في هاد الوصفه هاد المكون الرئيسي هو الكتيره. ها هي كتمشي عند العطار كتقولي لك الكتيره معروفه. المهم خديها بواحد لاكونتيتي، انا خديت غير لاكونتيتي اللي بغيت نوريكم هي اللي خديت. وبصراحه تنقول نيت هاد الايامات خديت هاد شويه غادي نقادو راسي، تيبان لي راسي شويه ضعفت والله غادي نحاول نقادها انا هاد الايامات نديرها معكم. المهم كتاخذوا الكتيره ياك وكتقبطوها وكتدكوها شويه في المهراز هو الاول باش ما تخسر لكمش الطحانه. اللي طحنوها كتعطيكم واحد الغبره بيضاء، غبيره بيضاء ياك، كتوجدوها ديروهم في شي قريعات صغيورين وحطوهم. حب الرشاد ما تنصهدوه ما والو، كنطحنوه هكا ما كيطحنش مزيان، كيطحن غير بحال قلتي قبتي الحبات وكيتقسموا على 2 ولا 3 وكيبقاو. هذا هو حب الرشاد. ها هو كنديرو كندوزوه من الطحانه غير بحال قلتي كيتهرمش كيتفرشش كيولي مفرفش شويه. الجنجلان ملي كيطفى الفران كندخلوه ليه حتى تنطفيو الفران كندخلوه ليه، كنخليوه حتى تيبرد عليه الفران، كنجبدوه يبرد وكنطحنوه كنديروه مطحون. الصوجا حتى هي الحبات ديال الصوجا كنشدوهم
ما كنحرقوهمش، ما كنديرهمش بقاو يطحنوا تمتو تاني يتحمروا تيتحرقوا، كنديروهم يتحمروا ولكن كنبقاو رادين لهم البال، ما كيتحمرش بزاف. يعني كناخذها تبرد وكنطحنوها مزيان حتى تولي حتى هي غبره. كناخذوا الخميره الشعير، كناخذوا غير الصغيره هذه، ما ناخذوش الكبيره، كاينه حتى الصغيره بغيت نوريها لكم. المهم هانتوما كي قلت لكم راه كاينه الصغيره، كبتوا غير الصغيره اللي طحنوها ياك. الا بغيتو سميتو هذه اللي فيها السيلينيوم راه غتاخذوا غير النص ديال القرعه اللي غادي تطحنوا، غادي تخليو النص الاخر. المهم هذه هي اللي بغيت نقول لكم، هي اللي مهمه من الليل ما كنشدو ما كناخذوش هذه بنهار نهائيا. ملي كنتعشاو وكدوز واحد بحال هكا تقريبا شي 10 دقائق حتى 20 دقيقه، تنشدو اما كاس العصير او كاس الحليب او كاس الدانون اللي بغيتو نتوما، كاس العصير او كاس الحليب او كاس الدانون. تنشدو معلقه صغيره من حب الرشاد اللي مطحون اللي مسطحنا، وتنزيدو عليه معلقه صغيره ديال الجنجله اللي مطحون، وكنزيدو عليه معلقه صغيره ديال الصوجه، وكنزيدو يعني بغيت نقول لكم هذه اللي معدته خفيفه ولا شي حاجه ما يديرش معلقه كلها، غيدير غير الراس ديال المعلقه. واللي ما كيحسش بالمعده لا والو يدير معلقه ما تكونش عامره او نص معلقه عامره. كي قلت لكم الكثيره اللي بحال هكا معدته خفيفه ولا شي حاجه كيدير غير الراس ديال المعلقه. اللي ما كيحس بوالو الحمد لله كيدير نص معلقه عامره او معلقه صغيره ولكن ما تكونش عامره، معلقه ما تكونش عامره او نص ديال المعلقه تكون عامره. وكنديروا معلقه حتى هي ديال سميتو خميره الشعير، كنخلطوهم في هذاك الكاس ديال الحليب او الكاس ديال العصير او كاس الدانون اللي بغيتو نتوما. ملي كنخلطوهم في كاس الدانون كيعطونا بحال شي باطي، يوليو بحال خاترين شي شويه. الا درتوهم في كاس الحليب كبير ديال ربعه بحال هكاك ربع لتر او كاس العصير كيكونوا شويه متلوقين، حيت حب الرشاد غير تيجمع الماده ديال السائله اللي كتكون فيه. كنديروهم في الليل كي قلت لكم مورا العشاء، وكناخذوهم وديك الساعه كنعسو ان شاء الله الرحمن الرحيم. من موراها ديك الساعه قعدوا ولا اللي بغيتو، المهم موراها راه كتنعسي ما باقي تزيدي حتى شي حاجه الماكله فوق. نعاود لكم الوصفه، كنشدو معلقه مع مرش ديال سميتو خميره الشعير، معلقه ديال حب الرشاد، معلقه ديال الجنجلان، معلقه ديال الصوجه، ونص ديال معلقه عامره ديال سميتو الكتيره، او الراس ديال المعلقه اللي كتضروا المعده او اللي ما كتضروش كي قلنا نص معلقه عامره او معلقه تكون ما عامرش. وكنخلطوهم في الكاس ديال العصير او في الكاس ديال الحليب، اللي بغاه بارد ياخذو، اللي كيعجبو دافي يديرو ما عندناش مشكل، او كاس الدانون طبيعي. كنخلطوهم مورا العشاء كناخذوهم كناكلوهم، وكيجيونا خاطرين شي شويه كناكلوهم موراهم، ما باقيش كناكلو شي حاجه. تداوميها ان شاء الله الرحمن الرحيم. راه ملي كتكمل ديك 20 ايام كتكوني غازيه طالعه في 20 يوم الاخرى ديال 20 يوم، راه كتبان لك النتيجه مخيره، تتبان لك النتيجه زوينه. ما حد كي تكمل ديك 40 يوم كتلقايهم عطاو المنفعه ديالها وكتبقى غاديه بهم منافعين، ما عندك حتى شي مشكل فيهم. خليهم معاك دائما، ما عندك حتى شي مشكل. حتى الانسان الا عمر وبقى ولا شويه بياخذها واحد النهار لا بيبقى واخدها دائما ياخذها، ما عنده حتى شي مشكل. كتبقى محافظه لك على صحيحتك زوينه، ماشي داك الغول كتير ولكن غول زويون عامر اللي كيبغيو النساء يكون عندهم، ما كيبغيوش يكون داك الضعف هكاك خايب. وكتبقى بحال كتاخدي فيتامينات، كتعوضي راسك في النهار كله اللي ضاعوا لك دوك الفيتامين كتاخديهم. حبرش هاد كله فيتامينات، باقي غادي ندير لكم سميتو فيديو عليه، حيت تبارك الله كله فيتامينات حتى من الناس اللي عندهم فقر الدم. الجنجلان حتى هو فيتامينات، الصوجه تبارك الله كتعطي لاطي كتعطي سميتو فورمه زوينه، والاكسترا ليفيغ اصلا كيتستعملوها البنات، والكثيره راه معروفه من زمان. اذا كلهم فيتامينات ما محتاجين حتى شي حاجه. باش ما نكثرش عليكم الهضره، ان شاء الله الرحمن الرحيم كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وتجربوه. انا غادي نجربو معكم بهاد المكونات ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغتشوفوا النتيجه. وحبرت انا غادي نوريكم واحد الوصفه تا كيدار
لا سميتو بحالنا كيكون عندهم الحناك نازين. غادي ندير لكم فيديو وتنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم كيعجبكم الفيديو، وما تنساونيش بلايك وبالجرس ما تنساوش وابوني. وشكرا لكم وبارك الله فيكم.